الله الله، الفيديو الثاني في هذا الشيء هذا، يا سلام. والله والله الاخوان الا كنحس بواحد الاريحيه، واخا الفيديو انا عارفه ما غاديش يضرب ال views، ولكن ماشي مشكل، كنحس بها بداية جديدة وبداية موفقه، وما تعرف انه يضرب ال views. انا هي كان متشائم انا بعد البراس بعد كبا دير. يا واش المخربقين، معكم خوكم المخربق في فيديو مخربق. اليوم الدراري والدريات عندنا فيديو جديد، غندخلوا غادي نتفرجوا فيديوهات، كان شي حاجة كضحك غادي نضحكوا عليها، كان شي حاجة خاصها تناقش غادي نناقشوها، وهادشي اللي كنعرفوا نديروا في هاد الشيء. هذا هو الفيديو الثاني، ال rythme زوين صراحه، انا عاجبني، وان شاء الله راه غنصادم لكم فيديوهات وغنمتعكم فيديوهات في هاد الشيء هذا. خاصكم نتوما تكونوا معايا فهمتيني، رجال واناث حاضرين معايا كتدعموني فهمتيني، راه معايا الناس، معايا ناس زوينين هما نتوما. المهم الدراري والدريات ما نطولش عليكم، الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضربوا واحد like، subscribe، ما تنساوش تدوزوا عند الانستغرام الا بغيتو تهضروا معايا، بغيتو تعطيوني شي فكرة اي حاجه، انا موجود في انستغرام. حاولوا تضربوا واحد abonné باش نوصلوا ل 10000 في اقرب وقت. 10000 واحد الحاجة ماشي صعيبة، اللهم بارك، راه ضربنا 2000 يعني باقا 8000، نقدروا عليها، مالها ما صعيباش. ونحاولوا هذا الفيديو هذا نوصلوا لواحد 1000 like. ما نطولش عليكم الدراري والدريات، نبداو. عطاه لحظة ادراك. راجل مجوج جوج عيالات، وحده شنو كتقول الاخرى؟ راجل مجوج بجوج عيالات. اه، ما عندكمش هذه بعدا. زهراوي هذا. ما عندكمش هادشي في فرنسا. لا خويا، خليني مرة واحدة انا. شنو؟ كتقول لها ضرتي. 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 حيت ضراتها. اه، vrai vrai. ديالتي هادي على حسابي. ناضيه هادي، ناضيه. على حسابي. عمرني فكرت فيها. ايوا ضرتي ضراتها، خدات لي راجلو راجلها. على خدات لي الراجل. vrai راه ممكن هذا المصطلح النهار انه تخرج، يكون تخرج وتبنى على هذه الفكرة ديال ان وحده الا كانت ضرت شي وحده، يعني زعما راه ضراتها، تزوجات ليها براجلها، زعما ولات شريكه هي معاهم في الحياه. ضرتي شكال اصاحبي هذا ال plan، فكرة زعما ما عمرها زعما طاحت لشي واحد هذا ال plan هذا في عقله، حيت انا ما كنظنش كاينه شي وحده في هذا المغرب السعيد غادي تمشي عندها تقول لها بغيت نتزوج عليك، تقول لك سير الله يسخر لك الامور. مع ذلك كنتي شي beaucoup مالو اصلا هي مزوجه بك باش تعيش مرتاحة وكذا، تقول لك صافي سير يلا الله يسخر لك. اما شي وحده كتعشقك وكتبغيك والعجاج على عينيك اخاي. واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10. الواحد غنقول له أنا مراد. مراد. جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10. غنقول جوج أنا غنقول ليه ثلاثة. جوج غتقول لي ثلاثة. أربعة. مراد. مراد. الله ينعل دين باباك الكلمة. بلاتي عاود عاود صاحبي من الاخر، عاودها عاودها من الاول نبداوها. واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10. 10، 11. كاينها 10. دي داخل. نوضي نعسي. ثاني. بلاتي بلاتي، عاودها صافي هاد الاخر. واحد. من الراجل هادشي هاد ال plan انا بعدا لو بغيت نتيستيه مع الوالدة وانني نلعب معاها، نقدر نقول لك اللعبة غادي تسالي قبل ما تبدا، حيت الوالدة حدك تتكثر عليها العرارم كدوخ فهمتيني، حتى كتولي جابده لك شي حاجة عاوتاني وكتولي تفكرك في المستقبل وانت وكذا. اللهم صافي انا الوالدة ما كنفوتش مع هاد الالاعيب وكذا فهمتي، كنخليها مع الوالدة في العز، الوالدة كنقنطها بها في الضحك شي حاجة، اما اللعب مع هاد اللعبة هادي لا، حيت الوالدة كتدخل بداك المنطق ديال اللعبة خاصها تربح فيها. كنزيدوا 50%، 70%، مرة في 100%، ولا مشينا حدا ال terrain تقدر توصل حتى 300%. يعني مثلا بحال ما هذه ب 30 درهم فهمتيني، هذه ب 30 درهم تقدر تباع حتى ل 180 درهم على حسب الكلاخ اللي تلاقيتي معاه، واش فهمتي؟ هادشي اللي عطا الله فهمتي. لقيتي شي واحد هكا راه تقدر تصور 100 درهم وتفاهم انت في الماتش وكل شيء، ورجع سهر مع راسك triple five ولا الباتشا وعلي انت طز سير اخويا الله. شناق صريح من الاخر صافي. السيد بحال هكا خدام تيشري تيكيات ديال terrain تيعاود فيهم البيع، دابا هو عارف بانه تيشنق شنينيق. هو بالرجل هاد القضية ديال الشناقه خارجه علينا بالجهد، خارجه علينا بالجهد وعلى بزاف ديال القطاعات في هذا المغرب السعيد. شي هاد ال plan ديال البيض اللي ولا رخيص، غتلقى الشناقه كان عندهم دور كبير في هاد ال plan ديال ان البيض كان كيغلى والثمن ديال الدجاج كان كيهبط وينقص بواحد الوتيره اللي في شكال. الشناقه راه خارجين على هاد البلد السعيد. جابت ال ex ديال راجلها لدارها دوز معاهم رمضان. يا اختي كلكم جاكم الفضول شكون معايا، شتي ما غطيحش لكم على البال. اجي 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 باش بلا ما نقول السمية. oui دادا البنات جات عندي. لاباس عليكم. وصلت البارح غير ما ستوريناش ليكم. وصلت عيانه. صافي وصلت عيانه صافي، مشيت. اصلا نزلنا البارح وصلت معطلة شوية، وصلتي حتى ديك 10:30 وقيله. 10:30 كنت في الدرس. ايوا يا اختي جات دوز معايا يا اختي رمضان، عارفاني مثقلة يا اختي، تجد لينا في الطيارة نتعاونوا انا وياها. ياك أختي. دوزنا البارح زوين صراحة الله. والطيب الراجلي. ايوا. مالك غير سلامه سلامه. لا ما تدخلش. خويا جينا بها صدق عاوتاني في انه قال لي امين. ايوا صافي، رسميا تم اطلاقه بنجاح. غريب هذا ال plan، زعما ممكن انك دير هذا ال plan اختي ديال انك تكوني انت مع راجلك، فهمتيني، وتعيطي لل ex ديالو، فهمتيني، وندوز معاكم رمضان. صراحة رمضان يقدر يدوز عنده جميل داك خونا، وخصوصا داك ال ex اللي كندوز معاه قصة حب. غريب هذا ال plan هذا، والله الا غريب. واحد عطاني مليون غير باش ياخذ نمرتي وما بغيتش. اغرب باش بحال نعطي بنتي انتي. نمرتي، باش نعطي نمرتي. قال لي نعطيك 1000 اورو، يعني 10 10,000 درهم، مليون. باش نعطي نمرتي. يعني واحد طلب منك في كباريت يعطيك مليون وتعطيه نمرتك. كاين اللي مثلا قبلتي بعدا ولا؟ لا وين. ما قبلتيش؟ بسالات بسالة 1000 اورو ما تقبليش، فهمتي، نمرتك عادية كي عطيتيها لك بسالة هادي زعما. وتا هذا اللي زعما عطاك 10000 درهم على نمرتك، راه ما عرفتش زعما، ما 10000 درهم على هاد الوجه صافي كنضحك. الشيخه الوحيدة اللي مسموح لراجلي يتفرج فيها. حشومه صاحبي. دابا هي خصها من تكون صافي اخويا. ضروري يكون عندكم شي واحد كياكل بحال هذا في العائلة طاقية. اي واحد كيكون كياكل وتيبقى حال فمو تيبقى يدير هاد الصوت، بالرجوله راه ما حاله ما والو، راه كتعذب الناس معاك. شوف انت والله ما حاله بالله، ما بدا كياكل وتيبقى ياك اصاحبي، كول خشيش الضغبه في فمك وسد فمك وكول اصاحبي. الصوت مزعج في الاذن وكيعيف اصاحبي، والله قسما بالله اللي كيعيفني. 3000 درهم علاش الثمن ديالو داير هكا؟ ها تا شو الحبة قداش، ها شو حبه قداش، شو قداش، شو قداش، هذه راه مازال باقا ما تفكستش. والسيسه يعني هذا كيمشي، يعني هذا كيمشي لغير الجزار. الجزار شنو كيدير به الجزار؟ كيذبحو كيبيعوا لعباد الله عاوتاني. هذا ماشي يديروش كاع شي الله، بغينا شي واحد اللي غيستاهلوا شي واحد. لا شكون اللي غيستاهلوا؟ غيستاهلوا الجزار ولا ما دايرش الاضحية هذا الحولي، هذا حولي ما دايرش الاضحية. تعرفي ولسيسه قداش اصاحبي، الاضحية راك خصها تكون سليمة 100% باش دوز، باش انك تهديها لسيدي ربي راه خصها تكون سليمة، ما مهرسه، ما فيها ما معميه، ما عورة، ما فيها حتى شي حاجة. غير بغيت انك تضحي بها في العيد. ولا يدي يلوحوا الكلاب، يلوحوا الكلاب، هذه راه عره، هذه راه يلوحوا الكلاب. ولا يدي مراكش قابل على كل شيء، سالينا دا معطوبه تبيع. حتى مراكش كياكلوا المعطوبه. الشريف كندي انا كنديها مقروضه كتمشي للبطوار كنصيفطها لصاحبي. ياك فيها المقروضه. ايه ما كاينش هي اللي كتكال تما، كتكال تما. صريح هاد خونا هذا، ولكن شوفوا مع من عايشين بالرجوله. دابا تخيل معايا بنادم صاحبي عادي عنده انه حولي فيه هذا المرض هذا، يديه لصاحبو ويبيعوه فهمتيني، ويديه للجزار. يا ربي السلامة. شي كيدار côtelette، côtelette ما كيبانش. النعجه كتمشي كتسلس البقرة. لا حول ولا قوة الا بالله. شو صاحبي بنادم صاحبي شنو يدي بنادم معاه من هاد الحياة صاحبي؟ ما دي والو معاك اخي. وبنادم دابا صاحبي كيجهر بالمعصية ديالو فهمتيني، عادي عنده انه هو كيدير المعصية وتيجهر بها وعادي زعما. خويا انت صحراويه تيكونوا ظريفات وما فيهمش الصداعات. انا احترم تحترم، تجي تبيدقنا غنبيدقوا بيمك، نحنا ملوك التبيديق. وراه ما جبرت الصحراويين المناطق حبيبي راهم لا يوكلونا ومرقديننا باش ما نديروش شي مصيبة، راهم لا يعلفونا. الصحراويين تركهو راك ما تعرفهم، ما تعرفتهم تركهونا تيا طفيلاتهم الصحراويات لهون راك ما تعرفتهم يا حبيبي. لا تكيس لك بالشور، لا هدي اعصابك، راهي ما يتي وبرقوا ولحلح. نترك راهي ما تعرف عندنا تلحليح تلحليح، خلينا لحناتي العلايات. حنا خلقنا لا يقبض رقاش ويعدلوها، لا تدبش ونقيز تعرفوا، لا دبش البديه ضبصي. هما راه عندهم شي مصطلحات بحال ديال موريتانيا فهمتيني. انا عارف واحد القضية على هذا ال plan ديال مثلا الا بغيتي تمشي تزوج صحراويه خاي راه خاص يكون عندك مقومات اصاحبي. انا راه على ما سمعت قال لك اسيدي ملي كتمشي تخطب شي بنت مثلا صحراويه من دوك الصحراويات فهمتيني، راه خاصك تدي ليها الجموله. الذهب وكذا. واصلا هما ما كيزوجوش بناتهم لاي واحد، كيف فهمتيني، يعرفوا لمن يزوجوا، فهمتيني، وما تيهربوش من l'entourage ديالهم. هما كيتزوجوا بيناتهم، فهمتيني، ما عندهمش هما داك تحسين النسل ولا هي بيناتهم، فهمتيني. انا ما سمعت واش هذا الشيء صحيح ولا ما صحيحش، الله اعلم. فيدونا في كومونتيرات، عطيونا الراي ديالكم، واللي عارف شي حاجة يعطيها لي. يعني ممكن تكون هضرتي صحيحه، ممكن ما تكونش صحيحه. اسمح لي نقول لك واحد الحاجة. سي الفقيه، اسمح لي نقول واحد الحاجة، حيتاش سي محسن، سميتك محسن؟ محسن، bien sûr. تبارك الله. هو في فرنسا ياك؟ Ben, je suis en France, oui. وانا غير خاصني شي واحد يكون في بلجيكا، حيتاش عندي شوية د المسؤوليات، ما غيمكنليش نبعد على بلجيكا، فهمتيني؟ علاش؟ Y a quoi comme problème؟ عندي ماما، عندي bébé، وعندي لا عباد الله، كطلعوا تزوجوا لي عندي ماما، راه غنضرب راسي مع الحيط. واش انت باغا تزوجي؟ واش دابا انت قلتي لي en Europe، هذا راه en Europe. سي فقيه، ماما مريضه. سيري تتبرا امك وجي. تسمح لي نقول. اخويا هما تيديروها لريوسهم بالرجوله. الا ما بغيتيش مثلا تسمعي بحال هاد النوع ديال الهضرة والدل، ما طلعيش اختي في live واش بغيت تزوجي، ربي غادي يجيب ليك النصيب ديالك. ما انت ما هذا النداء في live، بنادم كيطلب النداء باش يتزوج في live، غريبة اصاحبي والله الا غريب، الهبلة ديال الحماق. وبعض الحوايج ما ديرهمش ملي تكون غادي تخطب. اول حاجة هي ملي تجي تسلم على بات العروسة ما ديروش هاد اللعيبة. هنا يعرفك باسل وبرهوش، هادي ما ديرهاش، نساها. ثاني حاجة، ملي يكون كيدوي معاك باها ولا يكونوا كيدويو معاك والديها، ما تطلعش فوق الطابله وتبقى تدوي معاهم من الفوق، لحقاش هادي سميتها التسارق، هادي نساها حتى هي. ثالث حاجة هو ما ديرش هاد الجلسة ديال خالكم اللي واكل لكم الوقت، هادي راه فيها البساله حتى هي، هادي ما ديرهاش وما تجلسش في الارض. رابع حاجة، ملي يكون كيدوي معاك باها ما تبقاش دير réaction، غيعرفك حشمان وخايف وما عندكش مع الشاورما، وهاد الجلسة حتى هي عندك ديرها لحقاش غيعرفك فيك رواج وباسل. الرجل انا كنت باغي نهار نمشي نخطب، بغيت نطلع فوق الطبلة ديالهم ونهضر مع با. الا كانت هاد القضية زعما غتشكل مشكل لبا، انا قادر نحيدها على ودها زعما، ما عندك ما دير اصاحبي. انا بغيت صراحة نطلع فوق الطبلة ونبدا نهضر مع با ونقول له جي طالب راغب بنتك وكنهضر معاه، فهمتيني. ولكن الا كانت هاد l'option ما خداماش، فهمتيني، ما نديرهاش بالرجل، ما نطلعش في الطبلة، غنجلس في السداري وندوي مع با بلاتي هي احسن بالرجل، ما نطلعش فوق الطبلة. سلام سلام، هنايا تلاقيت انا وخويا. صراحة شحال وحنا كنقولوا غنخرجوا، ولكن ما كيكتبش معاه، هو كيقرا ما كيكونش عنده الوقت. صافي اليوم قلنا نجيو نديرو شي كافي في مارينو. المهم هنايا جينا للبولينغ، لعبنا شوية وضحكنا. ايوا صافي هنايا دخلنا هاد البلاصة، صراحة عندهم les talons les sandales زوينين صراحة. بحال هاد الفيديو هذا رياكطينا عليه، ولكن ماشي بهاد الطريقة ديال خويا. سمعت انا خطيبه وهاد الشيء ديال، وقال الفيديو هو اللي دار عنده، قال لي خطيبتي، وهي الفيديو اللي دارت عندها قالت لي خويا الحماق. دابا نفرضوا في المثال انه هو خوها، content اخاي دار بها content. دابا المشكلة هاد الوليد هذا غيكبر يندم على هاد اللعيبات هادو بحال هكا، فهمتيني. والسوشيال ميديا ما كتنساش، دابا هذا هو المشكل. سي حسن تخلصتي؟ كنتخلص انا بمليار، كتخلصها بالسميك. خلصت اليوم. ها هي شنو دابا؟ المدرسة تاع الدراري ها هي 400 كيقراو في العموم، ولكن راه عندهم السويع. ها هي 400 درهم ديالهم. اسلام تاع الواد الويفي، ها الويفي 250 درهم ديالو. ها هي 250 درهم تاع الويفي. ها هي شنو باقي؟ ما الضو هي 320 درهم ديالو. ها هي الكرا، ها الكرا 1 2 3 4 5 24000 ريال تاع الكرا. ها هي الموتور اللي داه وخلاها نسخروا بها جيبنا. الموتور كريدي ديال الموتور، ها كريدي الموتور، الشهر الصيف ديال الشهر، ها الصيف الشهر بقات 60 درهم. ها ويلي المهم تيهاد حتى هادشي اش غندير بيه؟ هادشي اللي عطا الله، وراه الخبز هو تي ماشي وراه السميك هو هذا. شاد الفيديو هذا واخا تمثيل كيخليك تفكر بزاف، فهمتي، قبل ما تاخذ واحد الخطوة في حياتك ديال انك باغي تزوج، راه تيخليك تفكر اخي، حيت راه ما يمكنش دابا تخيل معايا 60 درهم غدوز بها شهر الماكلة، اش غادي تاكل؟ غتبقى تاكل نص وجبة في النهار. وبالرجل انا كيجيني السميك في المغرب انسان واحد واقيلا وما قادرش يعيش دوك الفلوس، انسان واحد ما يكفيوهاش، فما بالك انك تكون مزوج وعندك ولاد. غريب اخي، ولكن على كل حال الرحمة سيدي ربي دائما واقفة معنا. شحال كان le premier cachet ديالك الا عقلتي؟ Alors بطوله 60000 ريال، 6000 درهم، 60000 ريال، 3000 درهم. شنو مسلسل ولا فيلم؟ لا مسلسل، شي 6 شهور ديال الخدمة، هو الابرياء. خديت 3000 درهم. واه 6 شهور ديال الخدمة في الابرياء 3000 درهم. وقبل يمكن كانت شي سلسلة ولا شي حاجة، يمكن شي 2000 ولا 1500 درهم. وكنتي فرحانة بهاد؟ حيت هذوك هما اللي كانوا داك الساعة. بحال دابا اللي فايتيني، شكون اللي كان سابقني؟ الفنانين اللي قبل مني بشي شوية فايتيني بواحد 1000 درهم او لا الرواد مثلا. هادو هما الاثمنه. فقط هما الاثمنه اللي كانوا. وكان الانتاج قليل. انا نعطي واحد le chiffre، واحد ال téléfilm دار ضجه اللي هواجس ما بعد منتصف الليل. حتى الساعة عنده نفسه هذاك واقيلا كله طاح بشي 13 المليون كله يعني، وضربي فيها الانتاج، ضربي فيها الممثلين، ضربي، ولكن كان الصدق وكان ال budget ضعيف. ها علاش دابا بنادم تيبقى يهضر بزاف، تيبقى يقول لك علاش حنايا ماشي بحال الميريكان ما عندناش. وانت شوف بنادم زعما ممثل شاد 3000 درهم، ما تبقاش تقارن شي. بعدا انا كنقول هاد البرامج وهاد المسلسلات اللي ولاو عندنا راه كاين شي شوية ديال التحسن وكاين شي شوية ديال الضوء. شري لي وريده. حشومه، اش غيقولوا الناس؟ كيفاش يقولوا الناس؟ دابا هي باينة مرتو، كيفاش يقول؟ ما كرهتش شي وريده. الناس كيشوفوا. حياتي، جبت لك هاد الورده. دابا غير طلعها معاك. خويا ليش دابا مثلا حنا لا بقينا عايشين لا حكا الناس كيشوفوا لا حنا، وامتى حنا نعيشوا الحياه؟ ولكن انت مرتي وانا راجلك، نشري لك وردك ويشوفوني الناس كنعطيها لك، ياك هي مرتي حلالا طيبة عليا، ياك ما كنرتكبوش المعصيه. عادي شري لمرتك ورده وقول لها الكلام الزوين وكذا، وهذه هي الحياه. انس ديالي. نعم. ما جبرتي les écouteurs؟ هو كل فتشتو في البيت. والو ما جبرتهمش، والله ما جبرت. ما عنده فين يمشي. عييت ما فتشت بالهيدا. ما عنده فين يمشي. والله ما جبرتهم حبي. ما فين غيمشيو اصلا. والله ما نعرف. دائما كتسلف الحاجة ديالك انت. نعم. ما تمشي معاه، شوف ديك المجر الاولاني. واخا. غيكون تما واقيلا. شنو سلوى؟ عرفتي الاخوان هذا شنو كيسميوه؟ هذا كيسميوه الطلاميس، فهمتيني؟ دابا شي واحد كيبغي ينصب على شي واحد، شي مول الحانوت ولا شي حاجه، كيجي كيدير ليه بحال التكنيك هذا، تيبقى عليه بديك او ما يسمى كيسميوه السماوي. هذا هو السماوي. شتي الا ما عمرك شتي السماوي كيفاش كيدار، هذا هو السماوي. خويا بشحال هاد اللوز؟ 110 درهم. 110 درهم. شحال الكركاع؟ 90 درهم. شحال ال acajou؟ 130 درهم. وهاد اللوز ناشف؟ هذاك 95 درهم. التمر شحال هذا؟ 3 كيلو كليتي ديال الفاكهه، باقي كتسوى على التمر. شحال التمر؟ قلنا شحال التمر؟ 40 درهم هذاك. ما بلانش، والله ما بلان. تبغي تمشي تشري شي حاجة وتبقى تذوق منها وكذا، الله يخليها. شي هذه بعدا قاعدة خايبه، سمح لي، حيت شوف الا ما عطاكش الاذن داك اللي كيبيع ديك الحاجة انك تاكلها، ما ديرش يديك. سمح لي، الاحترام، خاصك تحترم داك السيد، هو راه ما غاديش يحيد لك، ولكن طلب الاذن، فهمتيني؟ الاذن مزيان والاحترام مزيان. سريع سريع انسى البارع. انا بالصف، انا بالخلف، انا يمناك، انا يسراك، سارع سارع انت البارع، انت الحلزم فوق حجارة، ارسم بارع، ارسم بابا، ارسم بابا. بشحال من واحد ما يعجبوش السيد كيشطاح زعما حيت كبير وكذا، والسيد النشاط، السيد ناشط، واش غادي تخليه في الحرية ديالو ولا صافي ناشط خليه ينشط. سريع سريع انسى البارع. تخيل كون ما كانش كيصور. لا يلا ارتاح بعد ما الشقة. لا بس تمام، بس وقف، ايش فيك؟ الحمد لله، الحمد لله عنده دليل. انه تخيل معايا كون كان تحرق ليها التليفون في هذه اللحظة اللي كيصور فيها، تخيل معايا مثلا كون كان هذا التليفون طفى ما بغاش يشعل، باش غادي ي prouver ليها بانهم هي كانوا كيضحكوا ولا فهمتي باش؟ يالا مشكلة اخاي هادي. انا كنعتبر باللي واحد الدري كيقول مرتي ما يكونش عندها صحابها دراري، un manque كبير ديال الثقة في النفس، حيت ما كاينش شي argument logique على باش تقنع. انا متيقن راك داير كرسي في القنت ديال بيت النعاس مقابل مع الناموسيه، والله ما يخصك من ما خصاص. شوف هو كيبقى على كل واحد وكيفاش كيشوف الحياة وصافي. حيت مثلا انا كنقول على راسي مسلم وكنعبد سيدي ربي وكنصلي وسميتو ومزوج ومرتي عندها دراري صحابها وصافي صافي، هنا كنحذف واحد المبدا ديالي في الحياة وفهمتيني واحد سميتو صافي كنحذفو. كنولي نتبع انا هاد الهضرة اللي كيقول هاد الانسان. وهادشي ما كيرتبطش بالشخصية ديال الانسان، حيت مثلا انا راه impossible مرتي يكون عندها دراري صحابه، واش مريضه صاحبي؟ حيت دابا مثلا الا مشيتي دويتي مع هاد الاخ اللي قال هاد الهضرة في الاول، يقول لك انا مسلم وكنعبد سيدي ربي وكذا، وباغي مرتو يكونوا عندها دراري صحابها. اشكال اخاي؟ Şu parayı alsan ilk önce, sana yemek memek yok. İyi akşamlar abi. Kardeşim bir saat olmuş yemek söylemişim. Ya şuradan geliyorsun ya. Yerin de uzak değil. Yoğunluk var. Al şunu. Biliyor musun şerefsiz? Bunlar var ya, insan değil insan. Ben sana ne yapacağım biliyorum. Bekle şimdi. Ne oldu kardeşim? Fişi getirir misin abi? Herhalde para eksik de. Şu parayı alsan ilk önce, sana yemek memek yok. كون كنت زعما بلاصة د livreur غادي ندير نفس ال plan. هاد شوف، سواء تعطل عليك ولا شنو ما دار معاك، ما خاصكش دير هاد الشيء، حيت الانسانية قبل كل شيء. شي حنا كبشر الا انعدمت فينا الانسانية راه صافي ما بقاتش الحياه، حيت الانسانية هي باش خدام الانسان وهي باش عايش. وما يمكنليش انا مثلا كانسان ندير الانسان واحد اخر هاد ال plan، حيت مثلا هو عنده واحد ال mission خاصو يقضيها لي، وهي معناه هو خدام عندي، ما يمكنليش ندير معاه هاد ال plan. وانا كنظن في المغرب قليل في شي طرا هاد ال plan، ولا كاع يقدر ما يطراش هاد ال plan، حيت vraiment حنا المغاربة مخلقين بالجهد، وشي لا طرا هاد ال plan هذا يقدر يطرا بواحد 1.000%، يعني مستبعد انه يطرا عندنا هاد ال plan هذا في المغرب. واحد السيد سول وحده قال لها فاش خدامه، قالت له انا عارضه ازياء في الانستغرام، وانت فاش خدام؟ قال لها انا عسكري Free Fire. المهم الاخوان، هادشي اللي كان عندنا في هذا الفيديو، نتمنى من الله انه يكون عجبكم، ضحكتوا استمتعتوا معنا واحد شوية. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضربوا واحد like، subscribe، ما تنساوش تدوزوا عندي الانستغرام الا بغيتوا تهضروا معايا، بغيتوا تعطوني شي فكرة اي شي حاجة، انا موجود في انستغرام. ولا كنت اول مرة كتشوفني ولا كتشوف ال chaîne ديالنا وصلتي بالضبط لهاد المرحلة اللي هي الاخر ديال الفيديو، خلي معاك ديك abonner باش نوصلوا ل 100,000 في اقرب وقت. حاولوا توصلوا هذا الفيديو هذا ل 1500 like، ضربوا معكم شي commentaire زوين، عطيونا الراي ديالكم في اللقطات اللي دازوا في الفيديو. مرحبا بكم، انا راه كنقرا الكومونتيرات وكنجاوب عليهم، ومرحبا بكم الاخوان. وما نطولش عليكم الدراري والدريات، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو البنات، ضروري غادي جوج من الحاجة، حقي وحق ايوب، ما فيها حتى من البنات. هانتوما هادي ديالي، هادي ديال ايوب، الله، هادي ديال ايوب، هادي ديالي، هادي ديال ايوب. هانتوما حق ايوب. انا شي خرجت الميكا، اجي لك دابا sachet كحلة كحلة. انا جيب لك دابا. سعدات ايوب، الله الا سعداتو، حتى انا سميتي ايوب، سعدات ايوب. عرفتي اي وحده كتفكرك في هاد اللحظات، هذيك هي الزوجة الصالحة. سعدات ايوب اخي، واخا قرب الزوجة الصالحة عند ايوب. اذا كنت اخي ايوب كتشوف هاد الفيديو تهلا في هاد السيدة هادي، تخيل معايا وسط هاد المجمع واللي فيه الهضرة وتنسيني وكيقولوا عليه يخرجوا الهضرة ديالهم مجواعه وكذا، مع ذلك تفكرات لك وجابت لك حقك. وشوف الا ما بغيتيش اخي تهلا لينا فيها اخي ايوب. انا بالعكس، انا مع ان المراة تكون خدامه وتكون عندها استقلالية الى غير ذلك، لكن ما ديرش الوظائف الذكورية، ما توليش راجل، ما توليش راجل. دابا ولينا كنشوفوا البنات ما تفرقش بينها وبين ولد، لا على مستوى الهضرة، لا على مستوى ال comportement. دابا بنت يمكن توقف في ال feu rouge تنزل تبغي تضارب، فين عمر حنا مثلا كنا كنشوفوا بنت تنزل وتوقف طوموبيل وسط الشارع. انا ما نضرش دابا وانا جاي عندك، شي واحد غير زاحم هكذا وقفات الطوموبيل ونزلت باغا تضارب. دابا هذه مثلا الدفع نفسها ايه strong independent، ما عندنا مشكل، ولكن لا ماشي ما توليش ولد، حيت هذا راه بحال ناقص فيها. دابا البنت اللي كتولي باغا تولي ولد، لانها بحال حاسه بالانوثه ديالها ضعف، ما يمكنش الراجل يشوف في المراة ند. فعلا كاين هذه القضية بزاف ديال البنات كيصحابوا الانوثة ديالهم بلي راه ضعف، وبالعكس هي راه الانوثة ديالهم واحد الحاجة راه يا سلام ند حتى في القوة. يشوفها مثلا باغا تولي بحالو في الترجليت، في الهضرة، في تخرج العينين، في الغوات مثلا. ملي كتولي هاد الندية ماشي في المستوى، حنا بالعكس بغينا تكون نديه في المستوى، ولكن ما تكونش نديه حتى في المواصفات. باغا تولي كتشوف القوة ديالها تولي راجل. لا ما شوف، المراه تخلقت مراه، فهمتيني، عندها واحد الحويجات ديالها في الحياة خاصها تقضيهم، والراجل كذلك عنده شي حويجات ديالو خاصو يقضيهم، فهمتيني، وكل واحد دار لشي حاجة. يعني ما يمكنش المراة تولي راجل وما يمكنش الراجل يولي مراة، هذه حاجة باينة ودائما كنعاودها لكم في اي فيديو. وماشي عيب ان المراة تخدم، وهي كما قال السيد المراة تخدم واحد الخدامين اللي يناسبوا الهيئة ديالها هي كاميرا ويحترموها هي كاميرا، حيت كاينين شي خدامين راه ما يمكنلكش تخدميهم اختي انت كاميرا، فهمتيني. اخواني اخواتي هادشي اللي كان عندنا في هذا الفيديو، نتمنى من الله انه يكون عجبكم، ضحكتوا استمتعتوا معنا واحد شوية. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضربوا like subscribe، ما تنساوش تدوزوا عندي الانستغرام الا بغيتوا تهضروا معايا، بغيتوا تعطيوني شي فكرة اي سؤال حاجة انا موجود في الانستغرام. وحاولوا تضربوا الاخوان abonner حيت 10000 خصنا نضربوها في اقرب وقت، وخليو معكم شي commentaire زوين، نحاولوا هذا الفيديو هذا نوصلوا ل 1000 like. ما نطولش عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو.